طيب خلّيني أكمّل لكم الexercice لقوا شو في عندنا هلأ هون. في عندنا رصيد -16 à la puissance 6 وهون برّا عندنا يعني هي رصيد سيزيام أوكي. ليكوا شو بتعملوا متل العادة -16 اللي جوا قسمي اللي برّا دونك -16 6 قسمي 6 شايفين شو بتساوي 1 زي آخر شي الجواب بتساوي 16 16 على puissance 1 أو 16 نفس الشي. طيب عندنا هون -10 على puissance -5 كمان -5 قسمي 5 يعني دايمًا نحن أنا عم قول لكم عم نحوّلها من راسين لشو sous forme شو sous forme puissance لحتى يكون رقم عادي آخر شي عرفتوا؟ نفس الشي هون -10 على puissance -5 قسمي 5 دونك -10 على puissance -1. هلأ هون لأنه puissance négative جربوا نزّلوها لتحت لتصير positive وأكيد ال1 بتطلع لفوق دونك شو بتصير 1 فوق و-10 على puissance plus 1 شايفين؟ كل ما تنزل لتحت إذا كانت negative نزلت بتصير positive وإذا كانت positive وطلعت بتصير negative دايمًا بالعكس، عرفتوا؟ طيب هلأ هون exercice 2 بيقول لكم en utilisant les exposants fractionnaires calculez الأشيا اللي هون. يعني شو قصده؟ قصده إنه هو إنه أنتم جربوا حولوها لpuissance شو اسمه fraction عرفتوا كيف؟ يعني مثلًا جواب بيطلع معاكم exposant fractionnel puissance على puissance شو اسمه يعني شي فيه راسين مش راسين قصدي fraction عرفتوا؟ شو يعني fractionnel؟ يعني fraction شي عم بيقسم شي، أوكي؟ طلعوا شوي هون مثلًا متل هون راسين 3 4 على puissance 4 وفي 6 برّا. طيب يالّا منبلّش اللي جوا قسمي اللي برّا دونك 3 على puissance 4 قسمي 6 إذا عملنا divisé par 2 فوق وdivisé par 2 تحت شو بتعطيني 3 على puissance 2 قسمي شو؟ قسمي 3 شايفين؟ بس هيك، يعني هو بده إياها تكون هيك، انتبهتوا كيف؟ بس وقفوا لهون، عرفتوا؟ بده إياها تكون 3 على puissance شي في fraction. طيب هلأ هون يالّا منبلّش كمان خلّوها متل ما هي، اللي تحت خلّينا نضبّطها puissance 6 قسمي 4 6 قسمي 4 هلأ هو بما إنه بده إياها fraction مش مشكلة فيكم تخلّوا لي إياها negative يعني أنتم المهم إنه تطبّقوا متل ما هو بيقول لكم بالquestion يعني هون شو بتصير على puissance 6 قسمي 4 بتطلع لفوق بتصير على puissance moins 6 قسمي 4 أوكي أكيد إذا هي طلعت لفوق الآن رح تنزل لتحت sous-entendu إيه الآن رح تنزل لتحت دونك شو بتصير على puissance إذا عملنا بنعملها simplification أكتر دايمًا ليكو بدكم تجربوا تعملوا يعني simplification بطريقة la plus réduite يعني عرفتوا؟ دونك قسمي 2 فوق وقسمي 2 تحت شو بتعطينا؟ بتعطينا moins 3 قسمي 2 دونك آخر شي بيطلع جواب à puissance moins 3 قسمي 2 شفتوا قد إيه هينين ما فيهم شي أبدًا، أبدًا. طيب بنكمل هون عندي راسين 10 على puissance ليكوا كل ما كبر الرقم ما تخافوا منّه عرفتوا كيف؟ المهم إنه طبقوا الرّاجل هي ذاتها 150 وهون برّا في 75 شو بتعطيكم؟ دونك 150 قسمة 75 أوكي؟ إذا قسمناها على الكالكولاتريس اقسموها على الكالكولاتريس يطلع معكم 2 دونك 10 à puissance 2 فيكم تخلّوها هيك أو فيكم تحولوها ل 100 عرفتوا؟ متل ما بدكم 10 à puissance 2 يعني 10 fois 10 يعني 100 عرفتوا؟ طيب هلأ هون خلّوني أكمّلكم هيدا exercice تاني exercice calculer بيقول لكم calculer ليكوا شو بدكم تعملوا منبلّش هلأ هون بس يكون عندنا 2 راسين 3 ليكوا بس إلكم calculer يعني طلعوا لي جواب عرفتوا كيف؟ جواب عادي ما ضروري والله تقعدوا تلبّكوا puissance ما puissance لأ جواب يعني آخر شي بده يطلع معكم رقم عرفتوا؟ طيب مش إنه قال لكم مثلًا متل هونيك حولوا لي الراسين لpuissance لأ هلّأ عم يقول لكم طلعوا لي جواب شو بتعملوا أنتم هون 2 راسين 3 كلياتها سوا au carré بس يكون عندكم برجع باذكّركم إذا بتلاحظوا أنتم الpuissance عم بيدخل من ضمن هيدا الchapitre كمان قصدي من ضمن هاي الpartie مضبوط والّا لأ؟ يعني هون عندكم 2 راسين 3 كلياتها سوا au carré يعني هون بدكم يعني كل term منّن بده ياخد شو بده ياخد الpuissance يعني ال2 رح تاخد الpuissance وراسين 3 رح تاخد الpuissance عرفتوا؟ دونك شو بتصير عندنا 2 على puissance 2 fois راسين 3 على puissance 2 عرفتوا؟ ليكو كتبت لكم إياها. هلأ كيف نضبّطها 2 على puissance 2 يعني 4 طيب هيدي كيف نضبّطها؟ راسين 3 على puissance 2 ليكو إذا ما في شي هون كأنه في 1 مضبوط والّا لأ؟ دونك دغري بنعمل اللي جوا قسم اللي برّا يعني قسمي شو؟ قسمي 2 شايفين؟ قسمي 2 شو بتعطينا آخر شي؟ أكيد انتبهوا إذا ما في شي هون sous-entendu في 2 يعني هو بالمساء مثلًا أنا مثلًا بالمساء ما حاطّة لكم هون 2 بدكم أنتم تعرفوها لوحدكم إنه هي 2 عرفتوا شو قصدي؟ يعني أنا هون مثلًا بالمسابقة ما باحط لكم 2 ما باحط لكم 2 هون باحط لكم بس راسين 3
أوكي، أنتم لوحدكم بدكم تعرفوها إنه هي راسين كاريه، عرفتوا كيف؟ دونك شو بتصير عندي هون؟ بتصير عندي 3 على puissance 1 قسمي 2 كلّياتها سوا au carré. طيب 2 au carré اللي هي بتصير 4، 3 على puissance 1 demi كلّياتها سوا au carré. شو بتعملوا؟ بتشيلوا البارانتيز، هي بنشيل البارانتيز هون، بنعمل اللي جوا ضرب اللي برا، دونك 1 demi ضرب 2. أوكي 1 demi ضرب 2. شفتوا كيف عملتها؟ شو بتعملوا simplification بتصير 3 على puissance 1. شفتوا كيف؟ هيدي هي كتير هيني ما فيها شي. هلا شو بتعملوا آخر شي لحتى تطلعوا له الجواب؟ بتعملوا 4 فوا 3 بتعطيكم 12. هيك بنكون طلعنا جواب. يعني أهم شي تعرفوا تطبقوا هاي الريغل اللي ديجا عطيتكم إياها، قصة لما بيكون عندكم بارونتيز وفي كذا رقم من جوا، كل رقم منهم بياخد البويسانس. والشغلة التانية إنه بس يكون عندكم راسين كيف تقدروا تحولوها سو فورم رقم على بويسانس شي يعني، عرفتوا كيف؟ بس مجرد تحولوها بيطلع معكم آخر شي الجواب. طيب بنكمل اللي تحتها، راسين 2 على puissance 5 ديسيام، ليكو ديسيام هون. شو بنعمل؟ ميم شوز، عم بقول لكم ما تخافوا من الرقم اللي جوا قسم اللي برا. دونك 2 على puissance 5 قسمي 10، نعمل divisé par 5 فوق divisé par 5 تحت. أكيد فوق وتحت برجع بقول لكم تقسموا على نفس الرقم. دونك شو بتصير عنا 2 على puissance 1 sur 2. أوكي، لأنه قسمي 5 1، يعني 5 قسمي 5 1، 10 قسمي 5 2. أوكي دونك 2 à puissance 1 demi. هي شو يعني، هي كيف تنكتب؟ فيكم تتركوها هيك، بس كيف تنكتب؟ هي بتنكتب راسين 2، عرفتوا؟ لأنه أكيد إذا رجعتوا كتبتوها هيك بتصير عنا اللي جوا قسم اللي برا 2 à puissance 1 demi. يعني فيكم تخلوها هيك أو فيكم تكتبوها هيك. أوكي، طيب لنشوف إذا بقسم اللي بعده ولا لأ. رح كمّلكم هيدي وبرجع بعدين بقسمه. ليكم ممكن يجيكم هيك شي راسين 2 plus 1 راسين 2 moins 1، كأنكم عندكم إياها A plus B facteur A moins B. شو بتعملوا؟ بتطبقوا الفورمولا عادي A 2 moins B2. شو يعني؟ راسين de 2 fois راسين de 2 moins. أوكي متل قلت لكم A 2 moins B2 1 fois 1، 1 fois 1 يلي هي 1. دونك راسين de 2 fois راسين de 2 بتعطيكم 2. دايمًا هيك بدكم تعرفوها. أوكي، رقمين عم نفس الراسين بيطلع هو زيتو الرقم. إذا قلت لكم راسين 3 هيدي دغري sous-entendu دغري بدون ما تقعدوا تشغلوا راسكم. راسين 3 فوا راسين 3 بتعطيكم 3 دايما هيك. راسين 2 فوا راسين 2 بتعطيكم 2، عرفتوا؟ أو إذا بدكم بنرجع بنطبق نفس القصة. يعني إذا نحن قلنا هون راسين دو 2 فوا راسين دو 2، هي كأنه عم تضرب حالها مرتين، راسين دو 2 au carré، صح ولا لأ؟ أوكي راسين دو 2 au carré، وهون في عنا هيدا راسين كاريه، وهيدي هون يعني كأنكم عم تعملوا له 2 على puissance 1 demi كلياتها سوا au carré. بس عم فرجيكم يعني إنه شو هي 2 على puissance 1 demi fois 2، 2 ب 2 بتطير بتصير 2. شفتوا كيف طلع معي نفس الجواب؟ نفس الجواب 2. أوكي، يعني عم بقول لكم أنا كيف عم بوفر عليكم شغل. يعني بس لكم رقمين هن زيتهم نفس الراسين بيطلع معكم هو بيطلع معكم هو زيتو الرقم يعني 2. أو فيكم تكتبوها هيك تقدروا تعرفوها. راسين دو 2 عم تضرب حالها مرتين، دونك راسين دو 2 au carré. شو بنعمل؟ اللي جوا قسم اللي برا يعني قسمي 2 كلياتها سوا au carré. بتعملوا لحتى بتشيلوا البارانتيز تعملوا 1 sur 2 fois 2 بيطيروا 2 بصير معكم 2. يعني هي نفس الجواب. أوكي، وهون شو في عنا moins 1، دونك 2 moins 1 بتعطينا شو؟ بتعطينا هيك بنكون خلصنا هيدا. هلا ما بقى طوّل أكتر من هيك للفيديو، رح أقسمه أحسن ما يطلع كبير. يلا بنكمل باللي بعده.